شفت بزاف فيديوهات يقول لك موديل تاع كي تشوفوا من برا هكذا زعما ديور، تشوفوا le même يقول لك ما هو ب 16 ما هو ب 17 غير عندنا ب 11، بصح ما يقول لكمش قد مليون سنة، ما يقول لكمش باش مخدوم. قول له باه مخدوم خويا، bois rouge ولا palette وحده، multiplex ولا nouveau pont. اسال خويا multiplex ولا nouveau pont وحده، وقول له D 36 ولا D 30 وحده. هذا لا ما عادش D 25. ها خوتنا السوق بزد بزاف، وجعني قلبي والله يا خوتي، يلا لا يجعلني نكون سبه في رزق الناس. mais كي تشوف هكذا vraiment الناس يعني salon différence تاع 5 ملايين ويصارحوا ويكذبوا على الناس، يقولوا بلي هو مخدوم مليح و et cetera. ربي باقي يستر خلاص. خوتنا تشري صالون من حقك، انا ما نقولكش ما تشريش ولا ربي يسهل، شري من تحب، demander la garantie كش ما يصرالو رجعوا. اسامة نعت لهم الاصلي بان مخدوم. خوتنا D 36 في القعدة، D 25 في الظهر، و carcasse 100% en bois rouge م renforcé بال multiplex ماشي بالنجاره والنخاله. واروح لنا تشوفوا لهم الزفيره اسامة لهنا، زيد نعت لهم قبل ديور شوفوه الاصلي. خاوتنا حنا كي نقولوا اصلي معناتها اصلي. اسامة دور تشوف اصلي، c'est-à-dire اصلي. لا باش راني نقول انا خرجت من ورشات موريسكا ما خرجت.